الحمد لله نتيجة اهتمام الدولة منذ عهد الملك عبد العزيز وأبنائه حتى هذا اليوم، والحمد لله التعليم عندنا في تطور كامل. ولأبنائنا وبناتنا أقول لقد سخر لكم دولتكم كل الإمكانات، وأنتم استثمار المستقبل للوطن، وأنهم حريصون على كل الحرص على إيجاد فرص العمل ما يحقق لكم الحياة الكريمة. روحي وما ملكت يداي فداه، وطني الحبيب وهل أحب سواه، وطني الذي قد عشت تحت سمائه، وهو الذي قد عشت فوق رضاه. منذ الطفولة قد عشقت ربوعه، إني محب سهوله ورضاه. لدى السعوديين همة، لدينا جبل دائما نضرب فيه المثل اسمه جبل طويق. همة السعوديين لن تنكسر إذا نهد هذا الجبل وتساوى بالأرض.